هاتهم يمشي يجيب لهم ونسمحوا لهم يعدوا يجيب لهم. كان الرجال خايفين من العصابات، النسوان والبنات يعدن ياخذن خوتن وياخذن اولادهم ويجيبوهم للبيوت، ندربوهم نعلموهم، احنا اهلهم نأهلوهم للعمل الصالح وللخدمة الصالحة، ويجيبوا دخل ويجيبوا رواتب ويأمنوا البلاد. معقول شبابنا يخربوا البلاد؟ أبدا، هذا مو شبابنا، هذا هم اللي وراهم، اللي يقوموا بالعمل هذا يعطينهم حبوب راهو مش بإرادتهم. الله أكبر. إذا لم يتحقق كل هذا أنا بعد ذلك سنعلن الزحف، سنعلن الزحف المقدس. أيوة، وأنا أراه معمر القذافي قائد أممي، أنا دافع عني الملايين، أنا سنوجه نداء للملايين من الصحراء إلى الصحراء، وسنزحف أنا والملايين لتطهير ليبيا شبر شبر، بيت بيت، دار دار، زنقة زنقة، فرد فرد، حتى تطهر البلد من الدنس والإرجاس. لا يمكن نسمح لليبيا تضيع بين يدينا بدون مبرر في غوط الباطل. من يسمح بهذا؟ أنا معي الملايين ومعي الله الذي نصرني على القوى العظمى الكبرى. معي الملايين مش من الداخل، معي الملايين من الأمم الأخرى. أنا نقدر نوجه نداء إلى كل ملايين الصحراء، من الصحراء إلى الصحراء حتزحف الملايين، الملايين تزحف وما يقدر حد يوقفها. بسرعة انقذوا نفسكم قبل لا نعطي إشارة الزحف المقدس. الليلة زحف سلمي، الليلة زحف سلمي من الداخل، من داخل المدن، من داخل القرى، من داخل الواحات، لإنقاذ أطفالنا والقبض على اللي يغرروا بأطفالنا. هذه الليلة تعملوها الليلة وبكرة تطلعوا للشوارع. أما بعدها إذا كان ما فيش هذا، في زحف من الداخل، تعرفوه هذا الزحف من يأتي. وبعدها فيه زحف الأممي اللي أنا نقوده، لأن ليبيا تهم كل الأمم، ليبيا مثابة عالمية. أنا قاعد أنا ما يكذبوش عليكم، أنا نمشي لفنزويلا والله، أنا نخلي جثمان الشهيد عبد السلام بومنيار أول شهيد سقط في الخمس عام 1911 ونعدي لفنزويلا والله يكتب عليه تاريخه. نخلي المجاهد محمد عبد السلام بومنيار قبره في الهاني، والمجاهد الشيخ السعدي بومنيار قبره في منيدر والله، ونمشي. تصدقوا ها هو اول حاجه هذه الكذبه بتاعهم. شفت مش امس قالوا لكم القذافي في فنزويلا وانا قاعد. هذه المحطات العربيه اكبر عدو مشمته فيكم، تبغيكم تدمروا النفط وتدمروا الحريه وتدمروا السلطه الشعبيه وتدمروا ليبيا، وما عاد تبقى ليبيا قلعه عالميه ومغتاظين منكم. عشان كذا يسووا فيكم. بارك الله فيكم يا اخوتنا في قطر، بارك الله فيكم يا اخوتنا في قطر. هذه اخرتها، هذا الماء والملح اللي بيننا وبينكم، هذا الدم والاخوه اللي بيننا وبينكم. تزوروا في كل شيء علينا، بدل ما تكونوا معانا تكونوا ضدنا. لمصلحة من؟ بالله لمصلحة من؟ قد تندمون يوم لا ينفع الندم. الذي بيته من الزجاج لا يرجم الناس بالحجارة. من أنتم؟ دقت ساعة العمل، دقت ساعة الزحف، دقت ساعة الانتصار. لا رجوع، إلى الأمام، إلى الأمام، إلى الأمام. ثورة ثورة. الله أكبر.